السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي درس جديد. الكور ديال اليوم غيكون سويت داكوغ، دونك تتمة ديال تعلم لا كونجوغاسيون من الصفر. داكوغ، دونك انا غادا ايتاب باغ ايتاب، باديه من الصفر، دونك باديه من الاول من لو فيرب لي جروب دو فيرب لو بريزون. داكوغ، دونك دابا باقي ما ساليت في لو بريزون. لو طون دو بريزون هو لو بريزون، هو الحاضر. دونك ملي غنكون كنهضر ضروري خصني نستعمل واحد الزمن ان طون. دونك يا اما غنستعمل لو باسي الا كنت غنعاود على شي حاجه كنت ديجا درتها، اولا الا كنت كندير شي حاجه دابا. دونك مانتنون داكوغ، دابا اللي هو لو بريزون. باقي غنشوفوا لو فوتور، لامبارفي، لو بلوس كومبارفي، لو كونديسيونيل. دونك لي طون كاملين ان شاء الله غنطرقوا ليهم. غير هو تبعوا هاد السلسله ديال تعلم لا كونجوغاسيون من الصفر، غتفيدكم بزاف ومبسطاها لاقصى درجه. دونك ما كاينش اللي ما غيفهمش كونجوغاسيون الا تبع من الاول. داكوغ، دونك الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا فيه لو بريزون دو فيرب دو دوزيام جروب. دونك نعطيكم واحد التذكير قبل. داكوغ، دونك لو فيرب هو الفعل. دونك لا كونجوغاسيون دايره على الافعال، دايره على لي فيرب و لي طون ديال اللي كيتصرفوا فيهم لي فيرب. دونك عندنا فيرب ديال بروميير جروب، المجموعه الاولى. دونك عندي فيرب دو دوزيام جروب، وعندي فيرب دو تروازيام جروب. دونك باش غادي نقدروا نفرقوا ما بين لو فيرب اللي هو في البروميير جروب وفي الدوزيام جروب وفي التروازيام جروب، غادي نقول لك ان لو فيرب دو بروميير جروب سو تيرمين باغ ار. فيما تشوف ان فيرب كيسالي ب ار على فان غادي تقول عليه فيرب دو بروميير جروب. فيما تشوف فعل كيسالي ب اي ار، داكوغ، اي ار في الدوزيام جروب غادي تقول انه فيرب دو دوزيام جروب. فيما تشوف مهم من غير او ار و اي ار اللي بقى كله كيبقى تروازيام جروب. كاين مثلا دي ار او كتلقى تي تي ار او، كتلقى او اي ار، داكوغ، كتلقى ار او، داكوغ. دونك اليوم عندنا الغرض بهذا بلو فيرب دو دوزيام جروب كي سو تيرمين باغ اي ار. غادي نشوفوا هاد لي فيرب كيفاش كيتصرفوا في البريزون، في الحاضر. انا ملي غنبغي نهضر دابا على شي حاجه كنديرها دابا وغنستعمل دي فيرب اللي هما في دوزيام جروب كي سو تيرمين باغ اي ار، كيفاش كيمكن لي نصرف؟ تبعوا معايا باش تفهموا اكثر. لاحظوا معايا عندي لو فيرب فينير. فينير سي ان فيرب دو دوزيام جروب parce qu'il se termine par ir. داكوغ، دونك كيف ما قلنا لو فيرب كيتقسم لجوج ديال لي بارتي، جوج ديال الاجزاء. داكوغ، دونك هذيك اي ار اللي حنا كنعرفوها كتسمى تيرمينيزون. داكوغ، وهذاك اللي كيبقى الاولاني كيتسمى لو راديكال. انا ديجا هضرت على هذا، ولكن في كل فيديو غنبقى نذكركم به باش تعقلوا عليه. داكوغ، الكونجوغاسيون ماشي غير جي جو تو ايل وما غاديش وما تعرفش لا باز ديال الكونجوغاسيون، يعني الاساس اللي خاصكم ديجا تكونوا عارفينهم عاد باش تدوزوا لي طون كيفاش كيتصرفوا وتحفظوهم. دونك قلنا هذا الاول كيتسمى لو راديكال. علاش كيتسمى لو راديكال؟ يعني لو راديكال c'est une partie fixe. D'accord, partie fixe. علاش partie fixe؟ parce qu'il ne change pas، ما كتبدلش. دونك شنو اللي كيتبدل؟ دونك في لو فيرب شنو اللي كيتبدل لنا هاد اي ار لا تيرمينيزون. دونك لاحظوا معايا شنو كندير ايتاب باغ ايتاب. اول حاجه نكتب انا لي برونون. دونك لي برونون اللي باقي ما حافظهمش كاينين جو، tu, il ou bien elle, nous, vous, il avec S ou bien elle avec S. Je, أنا, tu, أنت أو لا أنتي، il هو و elle هي. داكوغ، nous نحن كنكون أنا وشي حد، دونك جوج، أنا ولا شي حد، انا مع شي حد، جوج، دونك كنسماو نو نحن. فو انت وشي واحد اخر، كتكون شي جماعه. فو انتم، او لا انتن. دونك
quoi que ce soit des garçons ou bien des filles, il avec S hum ou elle avec S hunna. D'accord? Donc سالينا من les pronoms. نجيو دابا للقاعدة. La règle شنو كتقول؟ القاعدة كتقول pour conjuguer un verbe de deuxième groupe au présent de l'indicatif, donc لتصريف فعل من المجموعة الثانية اللي كيسالي ب ER في البريزون اللي هو غنعاود نقولها الحاضر. داكوغ؟ on supprime ER كنحذفوا ER حيد لي انا ER. داكوغ دونك وكنخلي لو راديكال. دونك انا في هاد لي برونون كاملين ياك هما فاش غنصرف لو فيرب دونك نحط انا لو راديكال. ها هو لو راديكال. داكوغ دونك غادي نمشي انا نطبق القاعده حرفيه. ها هو لو راديكال كتبتو. داكوغ قالك on supprime IR et on ajoute la terminaison du présent de l'indicatif. قالك ملي كتحيد هاد IR صافي كتخلي لو راديكال وكتزيد ليه لي تيرمينيزون يعني النهايات ديال البريزون. هنا حاجه جديده غتحفظوهم لي تيرمينيزون. داكوغ ديال دوزيام جروب. لاحظوا معايا دوزيام جروب هي IS IS IT I2S ONS I2S EZ I2S ENT. دونك هادو هما لي تيرمينيزون ديال دوزيام جروب في البريزون. دونك انا غادي نكمل لي تيرمينيزون. يلا IS IS IT I2S ONS I2S EZ et I2S ENT. D'accord? Donc طبقت القاعده. شنو قال لك؟ ملي يكون عندك فيرب دو دوزيام جروب وبغيتي تصرفو في البريزون يعني الحاضر on supprime la terminaison. Donc on supprime IR et on ajoute la terminaison du présent de l'indicatif. Donc كنكمل بلي تيرمينيزون اللي خصكم تكونوا حافظينهم. IS IS IT I2S ONS I2S EZ I2S ENT. داكوغ دونك كيولي فيني. دونك لاحظوا معايا je finis tu finis il ou bien elle finit nous finissons vous finissez ils finissent. داكوغ دونك ندوزو دي زيكزامبل اخرين باش نفهموا اكثر ونفهموا احسن صافي وتزغرافا لينا في العقل ديالنا لي comment conjuguer un verbe de deuxième groupe au présent de l'indicatif. Donc لاحظوا معايا هاد لو طابلو كنتمنى يكون واضح عندكم. دونك هنا عندي les verbes du deuxième groupe. Pourquoi? Parce qu'il se termine par IR. D'accord? Donc obéir IR, réfléchir IR, grandir IR, choisir IR et bâtir IR. D'accord? On a درت les pronoms je, tu, il, nous, vous, il avec S. D'accord? Donc on conjugue ces verbes au présent de l'indicatif. Premièrement, on supprime le IR. D'accord? Donc, كنكتبو radical. Je obéis. D'accord? Donc, هنايا غنحسن نحيد هاد وندير l'apostrophe. D'accord? Donc, tu. Donc, كنكتب le radical كامل. انا كنعطيكم الطريقه اكزاكت كيفاش تخدموا. Et on ajoute les terminaisons du présent اللي هي IS IS IT I2S ONS I2S EZ et I2S ENT. D'accord? بحالو réfléchir. Donc d'accord نحيد انا نحيد IR ونحط غير لو راديكال. D'accord? Et on ajoute la terminaison ديال IR ديال البروميير جروب ديال البريزون اللي هو IS IS IT I2S ONS I2S EZ et I2S ENT. D'accord? Disons le grandeur, c'est la même chose. On supprime IR et on ajoute la terminaison du présent
اول حاجه غادي نكتب بعدا لو راديكال. داكوغ دونك لو راديكال سي لا بارتي كو نو شونج با، ما كتبدلش، c'est une partie fixe. Et on ajoute la terminaison IS, IS, IT, I2S, ONS, I2S, EZ et I2S, ENT. D'accord? La même chose pour choisir. On écrit le radical. Et on ajoute la terminaison du présent, d'accord? IS, et IS, IS, I2S, ONS, I2S, EZ et I2S, ENT, d'accord? Je choisis, tu choisis, il choisit, nous choisissons, vous choisissez, ils choisissent. Le même cas pour bâtir, d'accord? Donc, on écrit le radical. Et on ajoute la terminaison du présent, IS, IS, IT, I2S, ONS, I2S, EZ et I2S, ENT. D'accord? ما كاينش مسهل من لو فيرب دو دوزيام جروب في البريزون. كنتمنى دائما كيف ما كنقول لكم ورقه والستيلو اي فو نوتي. داكور دونك ماشي ضروري انك تحفظ، تفهم الطريقه وتطبقها في اي فيرب جاك، ما غاديش تلقى مشكله. دونك بهذا كنكونوا سالينا الكور ديال اليوم. نتلاقاو في فيديوهات مقبله ان شاء الله. دمتم على خير.